الفائز بجائزة أفضل حارس للرجال لهذا العام، وهو ياسين بونو. ياسين بونو. I like the jacket. السلام عليكم. اول حاجه كنبغي نشكر المغرب. اول حاجه كنشكركم على هذه الجائزه هذه وعلى هذا الحفل الرائع. كنبغي نحيي الحراس اللي معايا، بصراحه حراس كبار وحتى هما يستاهلوا هذه الجائزه. كنبغي نشكر كاع الزملاء ديالي، يعني اللاعبين وكاع الناس اللي تيخدموا بجنبي يعني كل نهار، لا في نادي الهلال لا في المنتخب الوطني، اللي بلا بهم صعيب تفوز بهذه الجائزه الفرديه. واخر حاجه كنهدي هاد ال trophée هذا لجلاله الملك محمد السادس نصره الله. وكنهديه لكاع الشعب المغربي اللي كيساندنا واللي ان شاء الله نديروا داكشي اللي في جهدنا باش نعطيوه داكشي اللي كيستاهل ان شاء الله. تنبغي نشكر الاهل ديالي والاصدقاء ديالي، كاع الناس اللي كيخدموا بجنبي، اللي تيساعدوني ديما. شكرا وديما مغرب.